السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير. والله سالينا الالكتروستاتيك دون لو كنت غندوز نيشان الالكتروستينيتيك، ولكن راه باقي ما دار ليبر اي انرجي الكتريك. صافي، هذا اللايف هو نيميرو 4. يلا تجمعوا نبداو. اللي دخل يقول لي نساليو كونديكتور اون ايكيليبر انرجي الكتريك، غنشوفوا الكونديكتور والكوندونساتور، ابري غنديزو الالكتروستينيتيك وغنكونوا كملنا هذا الموديل. يلا اللي دخل يقول لي ليماج واش واضحه. 5 دقائق وغادي نبدا. اش بان؟ حاولوا تبارطاجيو او ماكسيموم باش كلشي يستافد. هاد الشابيتر عند كلشي صافي. كونديكتور و كوندونساتور غادي نديروها دابا، ابخي غندوزو للالكتروسينيتيك ان شاء الله.
يلا قبل ما تجمعوا يلا بما وصلت الوحده نهضروا شويه على شنو هما لي كونديكتور. يلا نهضروا شويه على لي كونديكتور من ما بدينا. ليماج واضحه ياك، ما كاينش داك الاشكال ديال الكونيكسيون ليماج ما بيناش. انا راه نسيت هاد الشابيتر والله الا نسيت. راكش غنبدا دابا ليلكتروسينيتيك، رجعت بغيت نكوبي هذاك لادغيس باش ندير لها كولي في هاد اللايف، لقيت انني باقي ما خدمتش معاكم كونديكتور اون ايكيليبر. عاد قلت غنديرو عاد ندير الكتروسينيتيك وندوزو لالجبر. الالجبر راه باقي مهطلين فيه. يلا دونك شنو هو ان كونديكتور؟ غنبدا واحد 3 دقائق وغادي نبدا. دونك طاقيو صحابكم باش كلشي يدخل. يلا يلا نبدا. الوغ غنبدا بواحد الغابيل، هي ماشي غابيل غتشوفوها من بعد. دونك واحد الغابيل، ليماج واضحه، السيلو باش كنكتب الاحمر واش كيبان، سينو ما نكتبش به. السيلو احمر واش كيبان، كمل سينو ما نكتبش به. يلا دونك نورمالمون ليميتو غندير لكم غير واحد الغابيل غير باش تعرفوا راسكم اشنو كتقراو صافي. راه سينو ندخل نيشان نبقى نعطيك في لي فورمول ماتيماتيك وتبقى تحفظ وانت ما عارفش راسك فين غادي. داكور دونك في لا فيزيك دي ماتيريو شنو هما لي ماتيريو اللي عندنا؟ عندنا لي ماتيريو ايزولون، داكور سي لي زيزولون. دونك عندنا لي زيزولون غنشرح لكم كل حاجه شناهي. وعندنا لي سومي كونديكتور، لي سومي كونديكتور وعندنا لي كونديكتور. الوغ لي زيزولون كتعرفوهم بحال البلاستيك، هما لي ميتو اللي ما كيوصلوش ليا ليليكتريسيتي. داكوغ لي زيزولون بحال البلاستيك مثلا ما كيوصلوش الكتريسيتي. علاش؟ انا نقول لكم علاش لي زيزولون ما كيوصلوش، لي سيمي كونديكتور كيوصلوا شويه ولي كونديكتور كيوصلوا بارفيتمون بحال الكويفر. داكوغ بالنسبه لي زيزولون الشباب علاش ما كيوصلوش؟ حيتاش لي زيليكترون اللي كيكونوا لي النوايو دي زاتوم كيكونوا لين بزاف. داكوغ ما كيتحركوش. بالنسبه لي زيزولون باش تعرف علاش البلاستيك ما كيوصلش للكتريسيتي، حيتاش في البلاستيك ان ايزولون. دونك دون لي زيزولون les électrons sont fortement liés aux atomes. D'accord? C'est clair? Donc غادي نكتبوها هنا دون لي زيليكترون. هذا غير غابيل غير باش تعرف راسك فين غادي، سينو ندخل معاك نيش غير تعرف اشنو كتقرا، ما تبقاش كتقرا كتحفظ في لي فورمول ماتيماتيك وسمحوا لي على هذا المصطلح وتقياهم في الامتحان. داكشي تخربيق. خاصك تفهم شنو كتقرا، فهم شنو كتقرا. داكوغ دونك قلنا لي زيزولون هما دي ماتيير ou bien des métaux physiques comme le plastique
فهاد لي زيزولون لي زيليكترون سون فورتمون ليي. داكوغ. دونك اشنو كيكون عندي الكترون؟ لي زيليكترون سون، هذا غي نشف، هذا نشف مالوغوزمون، يا ربي لقاو شي واحد كيكتب بحالو. لي زيليكترون سون كتب غليظ ليي. داكوغ. لي زيليكترون كيكونوا ليي au noyau des atomes. دونك كيكونوا ليه بزاف. بالنسبه لي كوندكتور العكس ديال لي زيزول. صافي هذا راه كنكتب بماركور مع ما داك تقاد ليا، هذا مابقاش كيكتب، غادي نحاولوا معاه. بالنسبه لي كوندكتور كيكونوا عندك لي زيليكترون سون بو ليي او نوايو دي زاتوم. داكوغ. بالنسبه لي كوندكتور علاش غادي نقراو صافي. بالنسبه للمي كوندكتور غادي تشوفوهم في الالكترونيك في اس 4 الكترونيك. داكوغ. وفلا الا بغيتو تعمقوا بزاف هادشي اللي كنقول لكم، ديروا غير لا فيزيك دي ماتيريو، راه تلقاو العجب. دونك بالنسبه لي كوندكتور جو سي كيتقطع مي لا كونيكسيون، غير حاولوا تصبروا سمعوا شنو كنقول. داكوغ. بالنسبه لي كوندكتور لي زيليكترون سون بو ليي او نوايو. داكوغ. يكونوا ممليينش بزاف. سون بو ليي او نوايو دي زاتوم. كتب بالسيلو زرق، قولوا لي واش كيبان. شاش هذا خوا وهذا كيكتب غليظ. بالنسبه لي سيومي كوندكتور هما ما بين لي زيزولون وما بين لي كوندكتور. صافي. بالنسبه لي سيمي كوندكتور كيكونوا ما بين لي زيزولون وما بين لي سيومي كوندكتور. سي كلير. دونك هادي ديروها نتوما، هادي ما كيكونوش لي بزاف وما كيكونوش عاوتاني مرخيين، بين وبين بينهم لي بحال نصف الموصلات بالعربيه. كلير. يلا الاخوان سي بون نكملو. تا هو البروبليم اللي كيخلي داك الماركور. دونك غنضطر نحيد هادي. دونك دابا غادي نشوفو conducteur en équilibre. Conducteur en équilibre. Conducteur en équilibre. Bien sûr, conducteur en équilibre électrostatique. صافي ديروها الشباب. conducteur en équilibre électrostatique. كنحاول ندير اللوان باش تبان الكتبه. داكوغ. يلا. بالنسبه conducteur en équilibre électrostatique كلشي واضح الشباب ياك؟ واش باش حيت غنكتب بالسيلو زرق الاخر خوا. بالنسبه لهاد الكتبه واش كتبان لكم واضحه؟ باش نعرف واش نكمل ولا نحبس.
دونك عندي واحد الكونديكتور، ها هو ان كونديكتور عنده واحد لا فورم كيلكونك، داكوغ. سي بون، سوا ان كونديكتور سوا سي un conducteur. En équilibre électrostatique, bien sûr. En équilibre électrostatique. هذا الكونديكتور هو هذا. داكوغ، هذا ان كونديكتور en équilibre électrostatique. فاش كيكون عندي واحد الكونديكتور en équilibre الاخوان، اشنو كيكون عندي في هذا الكونديكتور؟ كتكون الديناميك ديالو غو انتيريور ايكال زيرو، داكوغ. وكيكون لو شون électrostatique à l'intérieur égale 0. وكيكون le potentiel V à l'intérieur égale une constante. D'accord? Donc, un conducteur en équilibre électrostatique, c'est-à-dire هنا كيكون عندي هذا هو الكونديكتور وهذا هو الاكستيريور، يعني لو ميليو اكستيريور. داكوغ، باغ اكزومبل نتوما دابا مريحين في لا شومبر، فين كتشوفوني مريحين في السداري ولا في بيرو ولا ما عرفتش. تخيل راسك انت هو الكونديكتور ياك، ولو ميليو اكستيريور فين بارك عندك واحد لو شون اكستيريور، او اكستيريور، داكوغ، او اكستيريور. انت اللي عباره عن ان كونديكتور، راه لا دونسيتي فوليميك دي شارج ديالك نول، لو شون ايكوستاتيك نول، لو بوتونسييل كونستانت. سي كلير؟ داكوغ. يلا هادشي. دونك اجي نديمونطريو على هاد لي فورمول d'après théorème de Gauss. D'après théorème de Gauss. شنو عندنا؟ double intégrale ديال E d de S. Eh oui, c'est la somme du Q intérieur sur epsilon 0. شفنا هادشي، la somme de Q intérieur sur epsilon 0. واضح؟ داكور. رابيل ولا غندير لكم واحد نوتي بيان، نوتي بيان. خصكم تعرفوا باللي دوبل انتغرال ديال ا في الدي اس ايغال تريبل انتغرال ديال ديفيرجونس دو ا دي في. داكوغ، هذا الشباب كتسمى واحد الجرين شي لعيبه، المهم سميتو طويل ما بقيتش عاقل عليها، تنحاول نتفكرها ونقولها لكم. دونك هذه كتسمى ولا التيوريم دو ديفيرجونس. دونك هادي، المهم انا نحاول نتفكر سميتو، الله يسمح لينا منو هاد لو سافون هذا. دونك هادي كتسمى تيوريم دو جرين دو، وي سي دو ستراغتسكي ولا المهم قيل دوست سي دوست، المهم والله احد السمية عنده معنكشة.
دوستراتسكي مهم تأكدوا منها الإخوة وبيان نكتبوا غير تيوريم دو غرين صافي داكوغ ان فيكتور كيلكونك دونك في هاد الحالة راه هو ان فيكتور كيلكونك يكون يكون في يكون اكسيليراسيون يكون اللي بغا يكون صافي سي ان فيكتور كيلكونك est un vecteur quelconque غير في هاد لوكا اللي عندي شنو نطبقوا التيوريم دو غرين اش غتولي عندي يلا دابخي تيوريم دو غرين هذيك الاخرى اش غيولي عندك هذا غيولي هو تريبل انتغرال ياك يولي عندك تريبل انتغرال ديال الديفيرجونس ديال او دي في égale la somme de Q intérieur sur epsilon 0 هاد التيوريم دو غوس ابليكيت عليها تيوريم دو غرين سي بون يلا avec la somme de Q intérieur c'est triple intégrale de rho intérieur dv حيت هنا قلنا عندي une distribution du charge volumique c'est clair c'est-à-dire اش غيولي عندك triple intégrale ديال divergence de E d de v égale triple intégrale de rho intérieur dv sur epsilon 0 اجيو معايا اش غيولي عندي دونك تريبل انتغرال تمشي مع تريبل انتغرال دي في تمشي مع دي في غتبقى لينا ديفيرجونس دو او ايغال رو intérieur sur epsilon 0 c'est clair يلا ce qui implique بلي divergence de E égale rho sur epsilon 0 بالنسبة لهاد ليكواسيون هادي غادي نشوفوها عاوتاني ان شاء الله في الكتريسيتي 3 فواحد تسمى ليكواسيون دو ماكسويل غوس داكوغ كنحاول نعطيكم لو ماكسيموم باش تعرفوا شنو كتقراو باش لا قريتي في بوليكوب تاع البروف ديالك ايكواسيون دو ماكسويل غوس تقول شنو هو ماكسويل غوس هي هادي لي زيكواسيون من لي زيكواسيون دو ماكسويل كاينين واحد الربعه ديال لي زيكواسيون دو ماكسويل غادي تشوفوهم في الاس 3 غتشوفوهم في الالكترومagnétisme بحال الناس تاع لي فيستي راكم غتشوفوهم هاد السيمستر الالكترومagnétisme وفي الالكتريسيتي 3 شي وحدين قالوا لي ليماج ما واضحاش الاخوان واش ليماج واضحه ولا لا باش نعرف واش نكمل ولا ما نكملش ليماج واضحه يلا وشنو قلنا ديفيرجونس epsilon 0 avec gros d'un conducteur en équilibre nul c'est-à-dire شو اللي عندك divergence ديال E égale 0 donc divergence ديال E égale 0 c'est-à-dire
E égale 0. D'accord? Donc, ها الأولى لقينا E égale 0. دابا نكمل ولا لا؟ ما عرفتش واش كيبان لكم. شوف، الا كان شي وحدين كيبان لهم وشي وحدين لا، راه المشكل من عندكم. كنتو كاملين ما كيبانش لكم، المشكل من عندي. دونك او ايكال زيرو. اجيو دابا نجبدو لو بوتونسييل في. انا شنو كنعرف؟ كنعرف باللي او ايكال موان غراد دو في. D'accord? Puisque E nul, c'est-à-dire que moins gradient de V égale 0. الجراد عبارة على واحد ديريفي، ياك هي واحد لا ديريفي بارسيال. لا ديريفي ديال شي حاجة égale 0، يعني هاديك الحاجة راها سي اون كونستانت. صافي؟ c'est-à-dire que V égale une constante. Donc, résumé, لقينا بلي E égale 0. D'accord? E égale 0. لقينا وعندنا غو intérieur égale 0. V égale une constante. Voilà ce qu'il fallait démontrer. يلا نتمنى يكون هادشي واضح. ما كاينش شي كيسيون. يلا باش ندخلو للبارتي ديال لي كوندونساتور. يلا قولوا لي واش كاينه شي كيسيون ولا لا. ما كانتش نكمل. انا كنت يلا نكملوا الشباب. ندوزو دابا لو كوندونساتور. بالنسبه للكوندونساتور غادي نشوفو كوندونساتور بلون. بلون اللي كيكون داير بحال هكا، ياك؟ داكوغ، فيه واحد لي دوز ارماتور. كيتقطع من الكونيكسيون الشباب. نشوفو دابا، نحاول ندير الكاترجي. دونك غنشوفو كوندونساتور بلون. داكوغ، غادي نشوفو كوندونساتور سيلندريك.
وغنشوفو بالنسبة للكوندنساتور سيلندريك راه كيكون سو فورم دو سيلندر كرو، داكوغ، كيكونو دايرين بحال هكا. وغادي نشوفو كوندنساتور سفيريك. كوندنساتور سفيريك. الصوت ما كاينش، واش كتسمعوني ولا لا؟ ما كيبان والو. كاين الصوت، داكوغ يلا. نبداو بالكوندنساتور بلون. كوندنساتور بلون يلا. كوندنساتور بلون. بالنسبة للكوندنساتور بلون راكم كتكونوا عارفينو كيكون داير بحال هكا. داكوغ، هنا كيكونوا لي شارج بوزيتيف، هنا كيكونوا لي شارج نيجاتيف. هادي غنسميوها ارماتور ا، ارماتور ا. بالعربيه كنتو كتسموه لبوس، داكوغ، كيتسمى لبوس. هنايا عندنا ارماتور بي، ارماتور بي، داكوغ. هو ان كوندنساتور بلون، جوج ديال لي زارماتور وكيكون وسطهم لو فيد، داكوغ. وهنايا عندي واحد، ولا كيكون وسطهم واحد لانيزول. هنا عندي واحد ليبيسور صافي. هذا هو الكوندنساتور. داكوغ يلا. pour la capacité C، la capacité grand C شحال كنتو كديروها في الباك؟ دونك pour la capacité C كنتو كديروها هي que sur UC، ياك؟ هي que sur UC، واضح؟ دونك pour la capacité الاخوان خاصك تعرف لي شنو هي الكاباسيتي دان كوندكتور وشنو هي لا كاباسيتي دان كوندنساتور، داكوغ. بالنسبه لهذا الكوندكتور هذا اللي هو ان كوندكتور بلون، راه في هاد لارماتور ا عندي واحد البوتونسيال في ا، داكوغ، او بيان في ان. وفي لارماتور بي عندي واحد لو بوتونسيال في بي. سي كلير؟ شاش هنا عندي بلوس سيغما حيت كتكون واحد لا ديستريبيسيون سيرفاسيك دون شاك ارماتور، وهنا سي موان سيغما. دونك بالنسبه لا كاباسيتي بور ان كوندكتور، بور ان كوندكتور،
pour un conducteur, la capacité C, c'est la charge Q sur le potentiel V. واضح. Pour un condensateur, la capacité C égale la charge Q sur U. Avec U, هو le différence de potentiel. Avec هاد U هذا U كنسميوها D point D point P. C'est-à-dire différence de potentiel. فرق الجهد. C'est normal. حيتاش tension U راه هو différence du potentiel. Ça fait tension U راه هي la différence du potentiel. واضح. D'accord. Donc نكتبو غيولي عندك C égale Q sur V1 moins V2 ou bien VA moins VP. C'est clair. Donc d'abord اجيو نديتيرمينيو C شحال كتساوي pour un conducteur blanc. يلا نحسبوها. دونك شنو عندي؟ on غتشبعوا معايا الله يجازيكم بخير. عندي C égale Q sur V1 moins V2. دونك انا كنمشي كنقلب على V1 moins V2 شحال كتساوي صافي. دونك هاد V1 moins V2 خاصني نقلب عليها شحال كتساوي. متفاهمين؟ يلا شباب. دونك d'après théorème de Gauss شنو عندي؟ d'après théorème de Gauss on l'intégrale double ديال E d de S égale la somme. انا غنبقاو نعاودو فيها تتلصق بزز في هذاك الراس. la somme de Q intérieur sur epsilon 0. داكوغ. دابا كيفاش غادي نحسب هاد او فوا لانتيغرال دوبل ديال او دي اس. وحنا عندنا ان كوندكتور بلون. داكوغ. كوندكتور بلون كيكونوا عنده دوز ارماتور. شاك ارماتور عندها واحد لا سيرفاس باش كيكونوا دايرين بحال هكا نورمال. لا الكوندونساتور كيكون داير بحال هكا دوز ارماتور. شاك ارماتور عندها واحد لا سيرفاس اس. سي كلير. سيتادير شنو يولي عندك هنايا؟ غيولي عندك باللي E fois S égale à Q sur epsilon 0. Double intégrale ديال D de S. ها هي double intégrale ديال D de S راه هي S. يلا دونك ولات عندي E S égale Q sur epsilon 0. C'est-à-dire باللي E égale Q sur epsilon 0 fois S. هذه غنسميها واحد. اجيو معايا. انا شنو باغي؟ راه باغي في ا موان في، راه باغي في ا موان في 2. انت كتقولوا لي حتى كيفاش انت باغي في ا موان في 2 وانت كتجبد ليا في لو شون او. ولكن قبل في الالكتروستاتيك شنو شفنا واحد لا غولاسيون ما بين لو شون الكتروستاتيك و لو بوتونسييل ياك. دونك باش نجبد هادي راه خاصني ضروري نجبد هذا. واضح؟ يلا اجيو معايا. شنو هي هاد العلاقه؟ او ايكال موان غراد في صافي. سي او ايكال موان غراد دو في. دونك شنو عندي؟ on a aussi
E égale moins grade de V. D'accord? Un condensateur plan رانا كنكون خدام في les coordonnées cartésiennes. صافي كنكون خدام في les coordonnées cartésiennes. C'est clair? Donc, c'est-à-dire E égale à moins grade V. شنو غيولي عندك؟ تولي عندنا V égale c'est moins اشنو؟ l'intégrale. مي دابا راني كندير لي بورن الشباب. داكوغ صافي. المهم هانتوما هادي غنديرها لكم بشويه. اش غتولي عندك؟ او ايغال موان لا ديريفي دو في سور يا اما غتكون دي اكس يا اما غتكون دي ايغريك يا اما تكون دي زد. صافي. دونك انا غادي ندير سور دي ال سور دي رون ال افيك هاد دي رون ال راه كتفاري ليا من 0 ل او. صافي. دي رون ال هو واحد لا لونغور اليمونتير ما بين لاغماتور ا و لاغماتور ب. صافي. دي رون ال هو واحد لا لونغور اليمونتير. سي كلير. هو واحد لا لونغور صغيور باش نانتيغري. وفاش غنانتيغري لي بورن غيكونوا هما 0 او. يلا نتمنى يكون هادشي واضح. سيتادير شنو غيولي عندك؟ بويسك عندي غير فاريابل واحد غندير دي، ما غاديش غنحيد ديك الديرون. اش تولي عندك؟ غتولي عندك دي في ايغال موان او دي ال. نانتيغري غنانتيغري على دي في ايغال موان لانتيغرال ديال او دي ال. في راه كتفاري من في ان ل في 2. صافي. وبيا من في ا ل في بي من في ان ل في 2. دي ال راه كتفاري من 0 ل او. اش غيولي عندك؟ في 2 موان في 1 ايغال موان اشنو؟ E, c'est le champ, fois E. C'est l'épaisseur entre les armatures. C'est clair, هاد l'épaisseur هذا. L'épaisseur entre l'armature A et l'armature B. يلا. اجيو معايا. جبدوا لي من هنايا E ولا قبل E لوحو هاد الموان هنايا. دونك اش غتولي عندك؟ V1 moins V2 من هنايا. يلا. Ce qui implique le V1 moins V2 égale E في E. صافي. دونك سي E هذا الخط. افيك هاد E هذا راه هو لو شون الكتروستاتيك. هذا هو لو شون الكترو ستاتيك. و او راه هو ليبيسور. ليبيسور. صافي. يلا. دونك هادي غنسميها جوج. اش غنديرو دابا؟ هنا هي الورقه اللي كنا خدامين فيها. دونك غادي نجيو هاد او هادي نعوضوها بكسيغ ابسيلون 0 فوا اس اللي ديجا حسبنا. صافي. دونك غنديرو ميتون 1 دون 2. واضح؟ ميتون 1 دون 2. ميتون 1 dans 2, on trouve اش غيولي عندك؟ غتولي عندك V1 moins V2 égale
Q sur epsilon 0 S fois E. دونك هادي غنسميها 3. داكوغ. واش غنجي دابا فين غنعوضها؟ غنعوضها في لا غولاسيون ديال لا كاباسيتي. غنعوضها هنا، نعوضها في هادي. دونك هادي غادي نسميها 0. يلا غنسميها 0. دونك mettons 3 dans 0. mettons 3 dans 0. Il vient 2 points à la ligne. شنو غادي تولي عندك؟ تولي عندك la capacité C d'un condensateur blanc égale Q sur Q fois E sur epsilon 0 S. D'accord. Donc Q تمشي مع Q، شنو غتبقى لك؟ غتبقى لك epsilon 0 S sur E. C'est epsilon 0 S sur E. هذه هي لا كاباسيتي دان كوندونساتور بلون. داكوغ. واضح هادشي؟ مكاينش شي كيسيون. نتمنى يكونوا فهمتو باش ندوز للكوندونساتور سفيريك و كوندونساتور سيلندريك. يلا الشباب قولوا لي واش فهمتوا ولا لا. بوغ لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور نورمالمون شحال ما كانتش لا كاباسيتي كبيره ديال الكوندونساتور شحال ما مزيان ياك. من وجهة نظركم نورمالمون شنو نديرو باش نوغمونطيو لا كاباسيتي دابخي هاد لا غولاسيون هادي دان كوندونساتور بلون؟ دونك يا اما نصغرو من ليبيسور او. دونك وإلا صغرنا من لا كنحاولها باش نعطيكم باش تفهموا. وإلا صغرنا من ليبيسور او هادو غيقربوا بزاف. دونك سي ما خداماش هاد لا ميثود. داكوغ. ou bien نكبروا لا سيرفاس ديال لي زارماتور. ولا كبرنا لا سيرفاس ديال لي زارماتور ما غيبقاش كوندونساتور هذا صافي غيولي ماريو. دونك شنو هو اللي بقى ليا هنايا؟ هو هاد ليبسيلون زيرو. ليبسيلون زيرو نورمالمون كتسمى لا بيرمياتيفيتي دون لو فيد، راه شفناها. داكوغ. دونك باش نوغمونتي انا لا كاباسيتي ديال هاد الكوندونساتور كنحاول نلعب بهاديك ايبسيلون زيرو. داكوغ. هنايا كنجي كنحط واحد ما كيبقاش عندي هنا لو فيد، كندير واحد هاد لا ماتيير وكتولي ديك الساعه ما كتبقاش كتهضر على ايبسيلون زيرو لا بيرمياتيفيتي دون لو فيد، لا كتولي ايبسيلون اللي هي ايبسيلون زيرو فوا ايبسيلون ار. داكوغ. الا كانت او صغيره غيتلاقاو لك لي زارماتور. المهم نكملوا. بغيف انا قلت لكم غير باش تعرفوا صافي. سيبوزون حطوا عليكم في كونكور ديال شي ايكور ولا شي حاجه باش تعرف يكون الراس فاهم. يلا الشباب ندوزو دابا كوندونساتور cylindrique. Oui, c'est le condensateur cylindrique. Condensateur cylindrique. Allah, ندوزو الكوندونساتور cylindrique. داكوغ. هذا هو الكوندونساتور سيلندريك. كتكون عنده هنايا واحد لا شارج هنايا في هاد لا سيرفاس لاتيرال. شي باش نشرح لكم شنو هو كوندونساتور سيلندريك. كيكون داير بحال هكا نورمالمون بحال هكا. نحاول نصغر هذيك. كون بحال هكا الشباب. كوندونساتور وسط كوندونساتور دايرين بحال هكا.
داكوغ سيتادير بلي هاد الكوندونساتور داخل عنده واحد لا ديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك، وهذا عنده واحد لا ديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك. سيتادير بلي هاد هاد السيلندر اللي على برا عنده واحد البوتونسيال في 1 والسيلندر اللي داخل عنده واحد البوتونسيال في 2 ولا العكس. صافي سيتادير بلي هنايا كيكون عندي واحد لي شارج هنا داكوغ. عندي هنايا واحد لا شارج كي 1 وعندي واحد البوتونسيال في 1 وعلى برا عاوتاني هنا عندي واحد لا شارج كي 2 وعندي ان بوتونسيال في 2. صافي يلا نديتيرمينيو لا كاباسيتي ديال هاد لو سيلندر هذا. سي لا ميم شوز، راه كنعرفو بلي سي ايغال كيو سور في 1 موان في 2. غير في هاد الكا الشباب كيو راه هي كيو 1 بلس كيو 2، يعني كندير لا شارج توتال. صافي يلا دونك كيو ايغال كيو 1 بلس كيو 2. سي كلير. دونك كنحط لا فورمول. دوزيام ايتاب نقلب على في 1 موان في 2. واضح؟ نقلب على ديفيرونس دو بوتونسيال لو دي دي بي. يلا دونك ديفيرونس دو بوتونسيال هاد في 1 موان في 2 كنجبدو باش تيوريم دو غوس. دابخي غوس d'après théorème de Gauss, double intégrale de E d de S égale la somme de Q intérieur sur epsilon 0. نسميو هادي Q total. Q total. صافي دونك عندي ان سيلندر، راه شفنا هادشي في التيوريم دو غوس، سيتادير تكون عندك E égale Q sur 2pi RH sur 2pi. déjà هادشي شفناه 2pi RH. واضح؟ يلا شنو عندنا عاوتاني؟ E égale moins سي خوا E égale هادشي تا هو غيقرب يا خو. يلا E égale moins grade de V. شكرا. E égale moins grade de V. عطيه ليا مكيكتبش. عارف ستيلو محلف عليه تنجي. E égale moins grade de V. يلا دونك شولي عندك E c'est moins la dérivée de V sur dr, c'est-à-dire que dv égale moins E فاش دي دو ار. عندك شي واحد يانتيغري ياك ويخرج او. احضيوها الاخوان، راه او il dépend de R. داكوغ حيت راه ار فاريابل. سي كلير. دونك عندكم تانتيغريو وتخرجوا او. راه لا انتيغريتي وخرجتي او ما انت في خير. يلا شنو اللي عندنا؟ شنو عندك؟ دي في égal c'est d de v égale moins q sur 2pi petit rh, d'accord, fois d de r, c'est-à-dire l'intégrale من v1 le v2 ديال d de v égale moins l'intégrale ديال Q sur 2pi h sont des constantes d de r sur r.
avec R كتفاري entre R1 et R2. D'accord? Donc R راه كتفاري ما بين R1 et R2. C'est les bornes R1 R2. شنو غادي تلقى؟ غتلقى باللي V1 moins V2 moins V1 V2 moins V1 égale moins Q sur 2 pi H logarithme ديال R2 sur R1. Ça fait donc logarithme de R2 sur R1, c'est-à-dire V1 moins V2 égale Q sur 2 pi H ln R2 sur R1. صافي منين جبت اش من هاد هادي راه جبتها حسبتها وليد اللي سولني على منين جبت هاهي جبتها دابخي تيوريم دو غوس صافي. يلا الوغ شحال لا كاباسيتي ديال ان سيلندريك. دونك هادي راه كيو توتال. داكوغ انا نسيت ما درتش كيو توتال. كيو تي سي كيو تي sur QT ln R2 sur R1 sur 2 pH. نمشي هادي مع هادي دونك ايغال 2 pH فوا دونك كاين واحد الابسيلون زيرو هنايا. نسيت ابسيلون زيرو الاخوان. هنا كنقول شنو ناسي ابسيلون زيرو. ما رديتوش ليش نتوما البحث ماشي مشكل. سي ابسيلون زيرو ابسيلون زيرو ابسيلون زيرو. داكوغ دونك كتولي 2 بي اش ابسيلون زيرو sur logarithme népérien ديال R2 sur R1. هذه هي لا كاباسيتي d'un condensateur بلان. منين جات اش شحال لا سير حسب لا سيرفاس دان سيلندر. ديجا درنا هادشي في التيوريم دو غوس وانت ما حضرتيش ليها واقيلا. هادشي درناه في التيوريم دو غوس. رجع لي لايف اللي قبل غتلقاهم. داكوغ يلا ندوزو دابا كوندونساتور سفيريك. يلا condensateur sphérique. Condensateur sphérique. يلا دونك بالنسبة للكوندونساتور سفيريك هنايا عندك لا شارج Q2V2 هنا عندك Q1V1
صافي دونك وقفوا اللايف وديروا هادي بوحدكم راه لي فاسيل. سي لا ميم شوز. On sait que C égale Q total sur V1 moins V2. يلا هاد V1 moins V2 غنعطيها لكم نيشان وسيروا حسبوها. راه مهم بغيتو نعطيها لكم نيشان نعطيها، بغيت نديرها معاكم نديرها ماشي مشكل نديروها. يلا d'après théorème de Gauss. بالنسبه لي سولني مين جات انا نسالو نديرها معاك هنا الا ما كنتيش شفتها قبل. يلا دابخي التيوريم دو غوس شنو عندي؟ او دوبل انتغرال او تي اس ايغال كيو سور ابسيلون زيرو. لا سوم ديال كيو راه هي كيو توتال صافي. عندي اون سفير سيتادير كو او ايغال كيو تي sur 4pi epsilon 0 r au carré. D'accord. شنو عندنا عاوتاني او هي موان غراد دو في c'est-à-dire بلي E égale moins la dérivée de V sur D de R. Donc dV l'intégrale من V1 V2 غيساوي لك moins l'intégrale من R1 R2 ديال Q total sur 4pi epsilon 0 R au carré fois D de R. C'est-à-dire V1 moins V2 égale normalement le primitif ديال 1 sur 1 sur R au carré c'est moins 1 sur R ياك. D'accord. C'est moins 1 sur R. Donc كتولي عندك هنايا moins Q total sur 4 pi epsilon 0 facteur 1 sur R2 moins 1 sur R1. صافي يلا نحسبوها. دونك V1 moins V2 شحال اش عطاك؟ V1 moins V2 نتوما فين هي الورقه اللي كنت كنحسب فيها. دخلوا هاد المعقل باش يولي عندك 1 sur R1 moins 1 sur R2 ووحدوا المقام صافي. يلا تولي V1 moins V2 égale Q total sur 4 pi epsilon 0 facteur normalement شكون R2 moins R1 sur R1 fois R2. Alors شنو غتلقاو؟ سي ايكال اش نمشي كي مع كي غادي تطلع وكتلقى هو سي 4 بي epsilon 0 R1 R2 sur R2 moins R1. C'est clair? واضح. دونك دابا غندوزو l'énergie emmagasinée
dans le condensateur. D'accord? Le type de l'énergie, شناهي ou l'expression ديال. يلا الشباب. Donc l'énergie est emmagasinée dans le condensateur. Je vais الورق بايضين ونكمل. بالنسبة لللايف غيبقى مونروجيستري. وي غيبقى في الباج. D'accord? L'énergie électrostatique. يلا شفتوها في الباك. الناس اللي يقراو بالعربية. الطاقة المخزونة في مكتشف شناهي؟ الطاقة المخزونة في مكتشف. l'énergie est magasinée dans un condensateur. شناهي؟ كنا كنرمزو ليها ب E ou bien W. C'est E égale 1 demi normalement Q au carré sur C égale 1 demi Q au carré sur C. دي كتساوي 1 demi CV carré. دونك راه جو بونس هادي لي كوني هاد لا فورمول راكم عارفين. داكوغ. اللي غتساوي هي 1 دومي ديال كيو فوا في، حيتاش سي في راه هي كيو هي سي فوا في. سي كلير. كيو ايكالا سي فوا في. دونك افيك كيو هي لا شارج électrique en coulomb. C هي la capacité l'unité ديالها هي الفراد. C'est clair. Q c'est la charge le coulomb ou C هي la capacité en farad. Donc آخر partie c'est la densité volumique d'énergie. D'accord. ماشي آخر partie هي اللي قبل الأخرى. آخر partie حيتاش هاديك l'association du condensateur واش en série ou là en dérivation كندير أنا في l'électrocinétique. Ça fait donc نديرو l'énergie ou bien la densité volumique d'énergie.
بالنسبة la densité volumique d'énergie définie par c'est W étoile égale la dérivée de l'énergie électrostatique sur le volume. D'accord? Donc dE sur dV c'est-à-dire que dE égale W étoile fois dV, donc E EL égale triple intégrale ديال W étoile sur dV. بالنسبة لهاد dV هادي راه درناها ديجا صافي، يا اما تكون كوردوني كارتيزيان ou bien coordonnées cylindriques ou bien coordonnées sphériques. نتمنى يكون هادشي واضح. موعدنا غدا ان شاء الله على نفس التوقيت. بون كوراج والله يوفق. واحد النقطة نسيت ما قلتهاش قبل من نقطع اللايف. هذا راه غير لايف الشباب. بالنسبة للكور ديطايي مزيان انا عطيتكم داكشي اللي غادي نحتاجو في ليكزامان صافي. بالنسبة للكور بيان ديطايي يعني داك كي ديطايي حتى كيولي ممل، راه غادي نحطو لكم في اليوتيوب في لاشين يوتيوب غنحط لكم الكور بيان ديطايي، اولا كبيرة بالاحمر اولا صغيرة بالاخضر. سي بون. بقات واحد البارتي ديال لانفلونس توتال انفلونس بارسيال كتحط كيسيون دو كور غنكتبها وغنحطها لكم في الباج. صاك سي كلير شويه طويله خاصها تحفظ. كاينين دي بروف كيحطوها كيسيون دو كور دونك غادي نحطها لكم صافي. وبالنسبه للكور كيف ما قلت لكم بيان ديطايي غنحطها لكم في لاشين يوتيوب. وغدا ان شاء الله غادي نبداو الالكتروسينيتيك. يلا الله يعاونكم.